مساء الخير يا جماعة الخير، معاكم زياد الكشكي، قناة الزلكس. لايك شير وسبسكرايب. أنا زملكاوي بشجع الزمالك وكل حاجة، الكلام الجميل ده، وقلت الزمالك بيفلس والكلام الجميل ده، لكن لا احنا خلاص، لا كان الوجع كان كلام، ولكن لا خلاص احنا يعني وضع خلاص يا جماعة، احنا خلاص يعني اللعيبة كلها الأجانب عمالة تقول لك هفسخ عقدي هفسخ عقدي، أين مستحقاتي أين مستحقاتي، وبعدين شيكو بانزا مش عارف ليه، يعني الصراحة يعني ده ناقص أصلا هو شيكو بانزا يطلب مننا ويفسخ مننا العقد بتاعه وياخد مستحقاته من نادي الزمالك. بيفضل طبعا مجلس الاداره اللي هو لا يفقه شيء في عالم الاداره، لا يفقه شيء في عالم التعامل المالي، لا يفقه شيء في ايجاد الحلول، لا يفقه شيء اصلا في الدنيا اصلا عامه يعني. عشان التصرف ده غريب جدا، اللي هو ايه، والدوله لا هي بتقول لك احنا نادي دوله، والجمله لا هي مالهاش اي 30 لازمه دي. لو احنا فعلا نادي دوله، الناس دي تتحاكم، تتعاقب، يعني تلمسش نادي الزمالك وتحطش حسابها على نادي الزمالك على الاطلاق. حوار يعني اللي هو يعمل لك شركه الزمالك. وكويس هو ايمن عباس قال لك لا مش هترأس شركه الزمالك والكلام جميل ده، عشان احنا عارفين اللي فيها شركه الزمالك يعني ايه يا جماعه. شركه الزمالك هتمسك نادي الزمالك، ولا شركه الزمالك دي هتستفيد من المال العام اللي هو مهدر ب 780 مليون جنيه، مهدرين مال عام في الشركه دي ايه. ما هو خلاص بقى، ما هي الحنفيه مفتوحه، ما فيش قانون لعب نظيف والكلام الجميل ده، فيعني الحنفيه مفتوحه، احنا بنصرف من مال الدوله، والدوله بقى صباح الفل. لا مش فاهم، والدوله هي بتقول لك احنا ديون ومش ديون وتضخم والكلام الجميل ده. 780 مليون، 780 مليون، انتوا بتعملوا ايه؟ انتوا بتتكلموا يعني اهتمام ملعب 780 مليون نادي الزمالك بس، نادي الزمالك بس. والله اعلم بقى في بقيه الانديه وبقيه الشركات والكلام ده، ومحدش عارف اصلا بيعملوا ايه في المال العام الجميل ده، بسبب اداره ملهاش اي 30 لازمه اسمها زبيبو وعوانه والكلام الجميل ده. فاتح بس يجيب لي وزير رياضه في بيته وبيشاور شايب ياسمين واضح عليه يعني. موضوع مستفز جدا، ويقول لك اتحاد الكوره وفلوس والكلام ده والبنيه التحتيه والكلام الجميل ده. منين يا باشا؟ منين حضرتك؟ من الناس اللي هي ماسكه الانديه الجميله دي اللي عماله تسحب فلوس المال العام والكلام الجميل ده. ايه ده؟ موضوع سخيف جدا الصراحه يعني. ويعني انا مش عارف، محدش بيقول لي الحل السحري، الحل السحري اللي هو الحل هو هيحل كل الكره المصريه وكل حاجه. زمالك يتباع، زمالك يبقى يعني حق انتفاع مثلا زي ما عاملين راس الحكمه الساحل الشمالي والكلام الجميل ده. خلاص صباح الفل، اماراتي غني قطري ايا كان معاه فلوس تمام، اشتري نادي الزمالك، اشتري الارض اللي احنا ايه 2% فيها تم انشاء والكلام الجميل ده، اشتريها وخلاص. كل الفلوس دي تروح للدوله، لا تستفيد من الفلوس دي انشاءات مش عارف ايه، وتستفيد منها جزء اكتر من البنيه التحتيه للكره المصريه ساعتها، وساعتها يبقى في تنافسيه في الدوري كمان والكلام الجميل ده. لكن لا ما فيش الكلام ده طبعا، وتطبيق وفايق عمال بقى يطبل خلاص ايه ده، حد سمحوا من الاتحاد وبقى بيتعاون معاهم من تاني بعد ما هو كان بقى عمال يخبط فيهم.